إجازة قصرية أثارت استياء بحارة ميناء طنجة بفعل قوة الرياح المصحوبة باضطرابات جوية حالت دون إبحار السفن ومراكب الصيد الساحلي والتقليدي. وخلف هذا الاضطراب تنجلي معاناة اقتصادية واجتماعية تنخر الوضع المعيشي للبحارة، وذلك منذ بداية فصل الشتاء الذي عرف هذه السنة العديد من الاضطرابات الجوية. بسبب الريح اللي هو ماشي مزيان، اللي هو قاصح بزاف، اللي هو خايب البحري كيكون في الخاطر إلا خرج اللي هو قاصح. وإنما من هذا الحال راه حنا جايبين شهر واحد وشهر جوج وشهر 12 ونص ديالو، عيد جلس كنخدموا نهار يومين وكنجلسوا سيمانه. ما تقدرش تخرج اخي، فيها تخرج البحر والريح فيها تمشي تموت. البارح بحرنا البارح شفنا نموت بعيننا من اجل 100 درهم ولا 150 درهم. يأتي هذا الاضطراب الجوي بفعل منخفض عميق متواجد في غرب الواجهة المتوسطية والمصحوب بتيار شمالي محمل بكتل هوائية باردة ومصحوب بأمطار عاصفية تهم شمال ووسط البلاد، وتصل قوة الرياح معه إلى 80 كيلومترا. هذه الأمطار ستكون قوية على شكل زخات ذات طابع عاصفي، خاصة هذا الساحل المتوسطي اللي كيمتد بين تطوان حتى الناظور، ونخص بالذكر المناطق ديال تطوان، فنيدق، الميضيق، كذلك في حسنجرة، وادلاو، شفشاون، الحسيمات، دريوش والناظور، حيث من الممكن أن تصل مجموع التساقطات خلال هذه 3 أيام في هذه المناطق من 150 حتى 200 ملم. الرياح كذلك ستكون قوية في الواجهة المتوسطية والمناطق البوغاز وكذلك جنوب شرق البلاد. ويستمر هذا الوضع المضطرب جويا إلى غاية منتصف ليل الخميس بأمطار عاصفية قوية، مما قد يزيد من معاناة البحارة إلى حين صفاء الأجواء وعودتها للاعتدال.